كيفكن؟ شو أخباركن؟ اليوم معنا الحلقة الرابعة من برنامج الطبخ، وبهاي الحلقة راح أطبخ كبسة، فيلا نبلش. وهلأ أول شي بدي أجيب رز وحطه على النار ونستناه حتى يصير. وهلأ راح نضيف الرز، وهلأ راح نضيف المي، ومثل ما قلنا منخليه حتى يستوي. وهلأ استوى الرز ومنحطه بصحن كبير. يلا نروح نجيب